ينضم لنا من اسلام اباد مراسل التلفزيون العربي بلال اسطى الذي ينضم لنا عبر الهاتف. اهلا بك بلال. هل من تفاصيل اضافيه حول هذه الاتفاقيه التي وقعت بين السعوديه وباكستان، اتفاقيه الدفاع الاستراتيجي المشترك ما بين البلدين، والتي يقول مكتب رئيس الوزراء الباكستاني انها تهدف لتعزيز امن البلدين؟ صحيح، هذه الاتفاقية هي بالفعل اتفاقية استراتيجية تاريخية بين البلدين، ويمكن القول بأنها ربما من أقوى الاتفاقيات الموقعة بين المملكة العربية السعودية وباكستان، رغم متانة العلاقة بينهما المستمرة منذ 8 عقود حتى يومنا هذا. هناك تطور ملحوظ في العلاقة الأمنية والدفاعية بين البلدين، بين المملكة وبين باكستان. ربما هذا جاء متسارعا عقب القمة العربية الإسلامية التي عقدت لمناقشة العدوان الإسرائيلي على قطر، وبدأت هذه الدول خاصة المملكة العربية السعودية وبعض الدول الإسلامية تشعر بخطر تنامي العدوان الإسرائيلي على هذه الدول، لا سيما وأن باكستان أيضا قد زج باسمها مرارا قبل ذلك من خلال بعض المسؤولين أو مسؤولي كيان الاحتلال الإسرائيلي في بياناتهم وتصريحاتهم بأنها دولة معادية وأنها ستكون ربما إحدى الأهداف المقبلة. وهذا بدأ واضحا من خلال أيضا تصريح رئيس وزراء كيان الاحتلال بأنه سيتم استهداف معظم قادة حركة حماس أينما كانوا، وبدون ذكر بعض أسماء الدول التي يتواجد بها أفراد حركة المقاومة الإسلامية حماس، خاصة في بعض الدول الإسلامية. إذن هذه الاتفاقية يمكن القول بأنها اتفاقية جاءت لتتويج يعني علاقة ممتدة بين البلدين. وكما تعلم السعودية كانت واحدة من بين الداعمين لبرنامج باكستان النووي، وهناك علاقات حقيقة متنامية بين البلدين خاصة في صعيد التدريبات العسكرية، وكذلك الآن شهدنا الدفاع المشترك، وشهدنا أيضا اتفاقيات متبادلة خلال العام الحالي وقعت بين المملكة وباكستان في إطار الاستثمار المتبادل بين المملكة وبين باكستان. خاصة كان هناك عدة اتفاقيات الاستثمار ربما بلغت أكثر من $1.5 مليار خلال الأشهر الماضية، وهذا كما ذكرت قبل قليل الآن بدأت بعض الدول تشعر بحاجتها للأمن وبحاجتها خاصة لعامل الردع في ظل التهديدات القائمة. هناك أيضا شعور في باكستان عام لدى الساسة الباكستانيين بأن خطر الاحتلال الإسرائيلي لن يقف على العدوان على قطر، وإنما ربما يمتد إلى بعض دول العالم الإسلامي. وفي هذا إشارة واضحة، وفي هذا أيضا إعاز إلى مخطط يعني إسرائيل المعروف بإسرائيل الكبرى، والتي كانت تشمل بعض أراضي المملكة العربية السعودية وصولا إلى المدينة المنورة. إذا المملكة العربية السعودية ربما لجأت إلى هذه الخطوة كخطوة استباقية من هذا العدوان، وباكستان كما تعلم هي إحدى الدول المتقدمة عسكريا، خاصة وأنها بلد نووي وبلد عنده إمكانيات عسكرية جبارة إن صح التعبير، لأن باكستان لديها علاقات وطيدة مع الصين، وباكستان لديها أسلحة من مختلف البلدان. باكستان لديها ترسانة مكونة من يعني بعض هذه الترسانة من الصين، وبعضها من كوريا الشمالية، وبعضها من روسيا، وبعضها من الولايات المتحدة الأمريكية. إذا باكستان أيضا عندها صناعات محلية يمكن الاستفادة منها في منظومة الدفاع المشترك مع المملكة العربية السعودية. وعلى هذا الأساس يمكن القول بأن هذه الزيارة بالفعل هي زيارة استراتيجية بكل ما تحمل الكلمة من معنى، وهي زيارة تاريخية يعني وضع حد للتهديدات القائمة خاصة من قبل الاحتلال الإسرائيلي الذي بات يهدد
دول العالم الإسلامي واحدة تلو الأخرى.